السلام عليكم. مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. اليوم غنقدم لكم وصفة ديال الطارت باردة باليوغور والفرماج. هاد الوصفة كتجي زوينة بزاف، بالخصوص دابا منين بدا يسخن الجو. نبداو بالمقادير د الكيكة. عندنا واحد البيضة، 3 د معالق كبار د السكر، 2 معالق كبار د الدقيق، شوية د الملحة، 3 د معالق كبار د الزيت، 3 د معالق كبار د الحليب، معلقة صغيرة د الخميرة د الحلوى، معلقة كبيرة د الكاكاو. نخلطوا البيضة مع السكر وقرصة د الملحة مزيان حتى يتغير اللون ديالها. نزيدو الزيت، الحليب، في الاخير نزيدو الدقيق والكاكاو والخميره ونخلطو كلشي مزيان. ناخدو المول مدهون بالزبده ومغطي بورق الطهي، نفرغو فيه الخليط ونسرحوه مزيان. ديك الساعة ندخلوه الفران مسخن على 180 درجة من 10 حتى ل 15 دقيقة. بعد ما نخرجوا الكيكة من الفران نخليوها تبرد. بالنسبة للعمارة عندنا 2 صفر البيض، 100 غرام د الفرماج د الدهن، 80 غرام د يوغورت طبيعي، نص حامضة معصرة، 5 سنتيلتر د لاكريم، 4 سنتيلتر د الماء، 40 غرام د السكر، 2 وراق د الجيلاتين. نخلطو شويه صفر البيض مع قرصه د الملحه، نوجدو السيروب السكر والماء ونديروهم في كاسرونه فوق العافيه مهيله ونخليوهم يغليو حتى يبدا يعقد. نزيدوه لصفر البيض شويه بشويه ونخلطوه حتى نحصلوا على الخليط بيض. نخلطو يوغور مع الفرماج، نزيدو عليهم عصير الحامض، نزيدو لاكريم ونخلطو حتى نحصلو على خليط متجانس.
نرطبوا الجيلاتين في الماء واحد 5 دقائق. ديك الساعة ندوبوه في نفس الكاسرونة اللي طيبنا فيها السيرو. العافية مهيلة ونخليوه حتى يذوب. نزيدوه على صفر البيض اللي خلطناه من قبل. ونزيدو عليهم الخليط ديوغور والفرماج ولا كريم. ناخدو واحد الاطار نحطو فيه الكيكه ونغلفو الجناب ديالو بالبلاستيك وندخلوه مزيان مع الجناب د الكيكه. ديك الساعه نفرغو لا كريم ونسرحوها حتى تجي متساويه ونغطيوها بالسلوفان وندخلوها للمجمد على الاقل 4 سوايع، ولكن من الاحسن تبقى الليله كامله. بعد ما تجمد نحيدوها من الاطار ونزينوها بشويه د لاشونتيي والفاكهه طريه حسب الرغبه د كل واحد. كانت هذه هي الوصفة ديالنا اليوم، كنتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وما تنسوش ديروا لايك وتتابعوا القناة. حتى نتلاقاو في الفيديو الجاي.